الله لا يزيد فضلك، لا انت ولا اللي قاعدين معك. لك ابني شو هاد؟ شو هاد؟ كفر كفر، هذا كفر. لك ليش هالمأساة هي؟ الله لا يوفقك. ما بينزعل منه زلمه. لك شو هاد؟ لك ليش هالمأساة هي؟ لك عمي، لك ليش هالمصاريف اللي بلا طعمة؟ ايش بك عمي؟ ايش في؟ ايش في؟ لك هي الحوارية اللي عم تحرقوها وتحطوا لي اياها قدام الزعران والسرسرية تحت، ولسه عم تقولي لي ايش في؟ عمي انا ما دخلني، ابنك هيك بده. ابني؟ يا الله لا يوفقه لابني، ليش هذا ابني؟ لك جدو، انت شلون متحمله لابوك؟ شلون متحمله؟ وهي الكركبه كلياتها يا لطيف يا لطيف، لك شو تكبها ما تكبها؟ لك ابني دمع لي حاطه فيها، لا ست راسي، لا لا تكبي شيء، لا تكبي شيء، الله يرضى عليك يا. لا تردي عليه، بتساوي مثل مالي عم قلك. حاضر ابن عمي. حاضر؟ ان شاء الله بتحضر منيتك انت وياه. لا ست راسي مو حاضر. يا بي.